السلام عليكم. الدنيا حر وعايزين ناكل حاجة حلوة. طب هاتوا بقى معلقتين وتعالوا اقول لكم هنعمل ايه. اول حاجة هجيب معلقتين نسكافيه واحط عليهم كوباية من المية المغلية، هدوبهم كويس واسيبهم على جنب لحد ما يبردوا. وكمان حاجة غير مكلفة خالص، انا جايبه لكم اهو والسعر كمان قدامكم، ان دي باودر زي باودر الكريم شانتيه بس هي مخصوصة للترماسو. بكام؟ ب25 جنيه. انا مش عارفة الوزن قد ايه، بس انا عارفة ان الكيس ده ب25 جنيه. جايباه طبعا من محل مستلزمات الحلوانية. وبعد كده بقى عيرت كوباية، لأن حطيت كوباية حليب ساقع وهحطها عليه، ولازم يا جماعة الحليب يكون ساقع جدا أو مثلج. وهضرب بقى كويس قوي عشان يربط زي الكريم شانتيه. يعني حوالي مثلا 8 9 دقايق، بس بعد أول 3 4 دقايق هلم الجناب كده علشان خاطر بيبقى فيه بودر كده في الجناب مش بنبقى شايفينه. وكمان الحركة دي بتاعت الكافيهات الكبيرة يا جماعة، إن أنا حطيت معلقة من قهوة سريعة الذوبان في قلب الكريمة علشان نحس بطعمها كده زي ما هما ما بيعملوا بالظبط. وعلى فكرة أنا فاتيت في حاجة كده، إن الكيس كان مكتوب عليه لكل كوباية باودر كوباية وربع من الحليب المثلج، بس أنا حطيت كوباية واحدة بس وقلت هشوف الأول هيبقى تقيل ولا لأ. وعشان حسيت إن هو فعلا تقيل شوية رحت مكملة بقى ربع كوباية حليب زي ما شفتوا كده مثلجة، يعني نمشي بالتعليمات اللي هم قايلينها بالظبط، هم بيبقوا بصراحة ظابطين الدنيا أكتر مننا. بعد كده بقى قلبت البولة بعد ما خلصت 8 9 دقايق ضرب، وأدام بقى ما وقعش مننا والحركة التمام دي تمام خلاص. بعد كده جبت بقى بسكويت الشاي العادي خالص، هتلاقوه متوفر في كل حتة، وانا قصدت ان انا اجيب حاجة ممكن نلاقيها بسهولة في اي سوبر ماركت. وبعد كده بقى خليط النسكافيه اللي احنا عملناه بيرد خلاص، هاخد بقى البسكوتة احطها في الخليط دوت واطلعها على طول، ما استناش خالص علشان ما تبوش، لانها طبعا رفيعة جدا ورقيقة فممكن تبوش وتتفتت مننا. وافضل اعمل كده بقى لحد ما اخلص اول طبقة خالص، وحتى لو في اماكن صغيرة كده ما ينفعش احط فيها بسكوتة كاملة، فهكسر مثلا بسكوتة واحطها في كل الفراغات دي. وبعد كده بقى احط الكريمه، ويعني حاولوا تعادلوا كده ما بين الكريمه والبسكويت، البسكويت اصلا طبقه رفيعه جدا، فخلينا برضو نعمل الكريمه في نفس الحجم. هنا عملت حوالي مثلا 6 7 طبقات في البوله دي. وعايزه اقول لكم ان مش دي الطريقه الاصليه بتاعه التيراميسو، الطريقه الاصليه انا عملتها قبل كده في فيديو موجود على صفحتي ان شاء الله، فيها بقى الجبنه وفيها الليدي فينجر، فيها كل حاجه زي ما الكتاب قال بالظبط، بس المره دي قلت تبقى حاجه كده على قد ايدينا وسريعه وبسيطه وحلوه قوي في حر الصيف. واللي هيحسب التكلفه بتاعه البوله دي في الاخر كام بالظبط هبعت له نصها على فكره. بعد كده بقى خلصت كل الطبقات، وبعدين هحط بقى طبقه كبيره كده من الكريمه تكون سميكه شويه، واحاول اسويها على قد ما اقدر زي ما انتم شايفين كده. وجبت كمان حاجه انعمها خالص. وبعد كده بقى اتبقى معايا شويه كده من الكريمه وكمان شويه بسكويت، اسكت ابدا، جبت بولتين صغيرين وعملت زي ما عملت في البوله الكبيره بالظبط. الله على الجمال، خلصت بقى الطبقات كلها والكريمه كفت ووفت وزي الفل اهي. وبرضه هسويها زي ما سويت الكبيره. انتوا متخيلين بقى عملت حاجه حلوه من غير لا فرن ولا وجع دماغ وباقل الامكانيات وحاجه زي القمر. المهم ان انا هحطها دلوقتي في التلاجة، المفروض من بالليل للصبح او على الاقل 5 6 ساعات. وبعد بقى ما خرجتها من التلاجة عملت نفس حركة الكافيهات بالظبط، هما بيحطوا شوكة ومعلقة كده عكس بعض وبعدين يرشوا كاكاو من فوق، أنا عشان ما كانش عندي شوكة نفس الحجم فحطيت معلقتين. ويا ريت يا جماعة كاكاو يكون طعمه حلو من نوع جيد، يعني دي أول حاجة. تاني حاجة ما ترشوش كاكاو كتير عشان صراحة بيشرق كده شوية. وبعد كده بقى حطيت يعني حاجة كده زي الشوكولاتة، قلت يلا نعمل منظر. وبرده نفس اللي عملته في البولة الكبيرة هعمله في البولة الصغيرة، حطيت برده المعلقة دي. واهم حاجه لما تيجوا تشيلوها تشيلوها بالراحه جدا عشان ما تبهدلش الدنيا كاكاو. وطبعا ما ترشوش الكاكاو الا ساعه الاكل بالظبط، علشان خاطر لما بيقعد فتره كده مش بيبقى شكله حلو. شايفين الجمال والقمر؟ يا نهار ابيض، حاجه كريميه كده وطعمها حلو قوي وسقعه كده في حر الصيف دي ترطب على قلوبنا. يا رب تكون عجبتكم، واتمنى بقى في التعليقات تقولوا لي رايكم فيها ايه. وكمان اللي اهم من كل ده ان انتوا تصلوا على النبي عليه الصلاه والسلام في التعليقات، وكلنا نفكر بعض عشان ناخد اكبر حسنات ممكنه. وكمان بقى طلب صغير مني، يا ريت بقى تشيروها على اكبر نطاق، يعني تبعتوها لكل حبايبكم واصحابكم عشان الكل يستفاد ويتهنى بيها ان شاء الله. والف هنا وشفا على قلوبكم، والسلام عليكم.